السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا اسمي دكتورة هالة سالم وانا معاكم النهاردة بصفتي لايف كوتش. تكميلا للسلسلة بتاعت العلاقة مع شخص نرجسي. يعني لو انا في علاقة مع حد نرجسي، سواء كانت العلاقة دي يعني وهي علاقة انا لازم افضل فيها. خلاص احنا اصلا قلنا انه لو تقدر تمشي من العلاقة مع الشخص النرجسي اجري اهرب ما تستناش. طب لو ما اقدرش، النرجسي ده جوزي، النرجسي ده بابايا، النرجسي ده اخويا، النرجسي ده مديري في الشغل، النرجسي ده حد مامتي اختي، حد او صديقتي ومش هقدر اسيبها، انا بحبها. يعني نعمل ايه؟ نتعامل ازاي؟ طيب لما نبقى مضطرين للتعامل مع الشخص النرجسي. طبعا احنا قلنا قبل كده ان ازاي نتعامل يعني، بس احنا في حاجات برضو بتسهل علينا التعامل قوي لما بنكون عارفينها عن الشخص النرجسي. يعني ممكن نقول عليها نقاط ضعفه، ممكن نقول عليها نقاط قوتنا احنا. يعني هي مش نقاط ضعف النرجسي قد ما هي قوة لينا ان احنا عارفينها عنه يعني. طبعا وانا هحكي دلوقتي او وانا بحكي دلوقتي انتوا هتفتكروا ان انا بتكلم عن شخص بعينه، يعني كل حد في اللي بيسمعوني يعني هتقعد تقول ايه ده، دي كأنها بتحكي عن فلان اللي معايا، دي كأنها بتحكي عن فلان اللي معايا. لا، انا بحكي عن يعني لو انت فعلا الشخص اللي قدامك انت مشخصه صح وهو شخص نرجسي، كل نقاط الضعف اللي هنقولها دي هتلاقيها موجودة فيه. وانا مش بحكي عن الحد اللي معاك ده بعينه، لا انا بحكي على صفات موجودة في الشخص النرجسي أو نقاط ضعف موجودة في كل شخص عنده اضطراب الشخصية اللي اسمه اضطراب الشخصية النرجسية. أول نقطة ضعف عند الشخص النرجسي هو إنه بيحب إن الإيمج بتاعته قدام الناس، منظره قدام الناس يبقى متلمع، يبقى حلو، يبقى واو يعني. فانتي لو هتعيشي ومضطرة تعيشي مع الشخص النرجسي ده، دايما خليه قدام الناس حد مهم. يعني انفخي فيه قدام الناس، يعني اقعدي تقولي انت احسن مثلا زوج، انت احسن حبيب، انت احسن خطيب، انت احسن حد في الكون ده كله. عارفين يا جماعة، ده جوزي ده او فلان ده بيعرف يعمل مثلا أكلة معينة أحسن حاجة ولو دقتوها من تحت ايديه هتستغربوا، حلوة جدا يعني. طبعا عايزة تجننيه قولي قدام الناس انه في حد تاني غيره مميز في حاجة كده، من غير ما تاخدي بالك. مثلا بنحكي في موضوع معين فتقولي ده فعلا فلان ده كان راجل في الموقف ده وانا حسيته حد محترم وكده. هو هيتجنن بس مش قدام الناس، هيتجنن عليك لما تروحوا البيت مع بعض. انت ازاي تقولي على حد ان هو كويس؟ ما انا بعمل كده واحسن منه فيها. فاول حاجة في نقاط ضعفه ان هو بيحب صورته قدام الناس تبقى كويسه. فاللي عايشه مع شخص نرجسي او اللي عايش مع شخصيه نرجسيه، حاول قدام الناس تديله برستيجه، هيحترمك وهيحبك. الحاجه التانية من نقاط ضعفه ان هو بيحب جدا الناس على طول تقول عليه تديله غير برستيجه برضو كلام حلو على طول الوقت. يعني انت ذكي، انت حد كويس، انت صديق حلو، انت يعني على طول كده بتديله يعني البنزين بتاعه اللي بيمشيه في الحياة دي. ان الشخص اللي هو رفيق دربه في الوقت ده، على فكرة مش رفيق الدرب بتاع النرجسي مش شرط يكون حد ثابت يعني، هو دايما بيبقى عامل باك ابس، لانه ما يقدرش بدائل يعني، ما يقدرش يعيش ولا ثانية لوحده. فلو مثلا انت حد مهم عنده ودايما بتديله المخزون بتاعه اللي هو محتاجه من الكلمات الحب والحنان والكير والاهتمام يعني، وبقى لدرجة ان هو بقى متعود عليكي، او لدرجة ان هو يخاف يخسرك، دايما بيبقى عنده بدائل في حياته. لو راجل هيبقى ستات، ولو ست هتبقى رجالة، اللي هو لو دي مشيت هعرف حد غيرها تاني هيقول لي انت حلو، انت امور، انت جدع، انت كريم، انت شهم، انت whatever يعني. ولو حبك قوي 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 لدرجة ان هو بدأ يحس انه حياته من غيرك ممكن تبوظ لو انت سبتيه، بيبدأ هو يجهز لنفسه بدائل غيرك ويسيبك، ويسبق ويسيبك، لانك انت بالنسبة له كده بقيتي بتمثلي تهديد عليه. لو سبتيه هو مش هيقدر يكمل، فممكن هو يسيبك اصلا قبل ما انت تسيبيه. الحاجة التالتة في الشخص النرجسي ان هو ردود افعاله متوقعة يا جماعة. يعني بجد انا كنت اتعاملت في حياتي يعني مع حد شخصيته نرجسية. أن- انا بقيت مستغربة ان انا يعني في مواقف كتيرة كده بقعد اقول انه هيعمل كذا،
وكذا بتفاصيل كتير يعني، فلاقاه بالظبط كأنه مثلا سمعني وكذا كذا كذا ماشي عليها، ردود أفعاله متوقعة جدا. فدي نقطة ضعف عنده، بس قوة بالنسبة لي. ليه؟ اما انا عارفة انا مثلا هو لو يعني انا زعلته او ما اديتلوش اللي هو المورنينج كلام حلو ده اللي هو بتاع الصبح، يعني انت حلو، انت جدع، انت شهم، انت ايه ده وقدرت تعمل كده، وقدرت طول ما انا بدي الكلام ده هو هيبقى كويس جدا. هشيل الكلام ده وهبدأ ما اديهوش، هو هيبقى عصبي جدا، متوتر جدا ومتضايق. فانا متوقعه يعني رد فعله متوقع. فلو انا مش عايزه اعمل مشاكل لنفسي، خليني على طول بديله. طبعا احنا ايه اللي بيضايقنا او ليه بنقول العلاقه مع الشخص النرجسي دي تعتبر علاقه توكسيك او سامه؟ لان هو بياخد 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 ما بيديش، فدي علاقه مستهلكه للطاقه بتاعتك جدا، بتفضيك. بس لو انت قدام ان انت بتفضى عايش مع حد انت بتحبه، خلاص اتس اوكي، ده براحتك يعني. وانا بقول لك على نقاط ضعفه عشان، او بقول لك على نقاط ضعف الشخصيه النرجسيه عشان تعرف تتعامل معاها، وتبقى نقاط ضعفه دي نقاط قوة عنده. بعد كده في الشخص النرجسي انه لما بيجي يقولك مثلا انت بتكذبي، انت ايه اللي انت بتعمليه ده، انت كذابة، انت ما بتهتميش بشغلك، خليكي عارفة انه هو بيعكس نفسه يعني. متقعديش بقى تكلمي في نفسك ازاي انا ما بكذبش، انا مهتمة بشغلي، انا شغلي لا. هو بيقولك بيطلع فيكي الصفات اللي هي اصلا موجودة عنده. فلما يقولك انت كذابه، خليكي جواكي كده، بس اوعي تقولي له يعني، او اوعي تقول لها. خلاص انت عارفه ان هو بيكذب. نقطه الضعف اللي بعد كده موجوده في الشخص النرجسي ان هو لا يقبل النقد. يعني ما ينفعش سواء دايركت او اندايركت، بطريقه مباشره او غير مباشره، ان انت تقولي له مثلا بس انت كان المفروض في الحته دي تعمل كذا، او ما انت صرفت كل مصروف البيت، ما كانش المفروض نشتري كذا، ضيع مصروف البيت، او يعني اي مكان. ما بيقبلش النقد حتى لو كان ده كلام عادي. انا مش بقول له انا بنتقدك، احنا بنتحاور عادي، هو بيعتبره نقد وبتبقى مشكله وبيجن جنونه. فيا ست او يا راجل يا اللي بتتعامل مع شخصيه نرجسيه، حتى لو كانت بابا او ماما او كده، طبعا بغض النظر عن الاب والام ليهم احترام وكده يعني، في كلام ما ينفعش تتعامل معاهم. ما تنقضوش ابدا، ما تنقض. النقد مش هتستفيد منه اي حاجه، هو مش هيصلح تصرفاته بعد كده وهيتجنن عليك على الفاضي. الصفه اللي بعد كده برضو من نقاط الضعف في الشخص النرجسي ونقاط القوه عندي، انه بيخاف جدا من انه يكبر في السن. ليه يا جماعه؟ ليه؟ كلنا يعني، برضو في ناس هتسمعي دلوقتي تقول لي ليه يا دكتوره هلا، ما انا برضو انا ما انا بنخاف، كلنا بنخاف من ان احنا بنكبر، بنعجز، شكلنا بيكبر، انه عمرنا بيخلص يعني. فدي حاجة طبيعية. لا، هو بيخاف بطريقة مرضية. الموضوع بيخوفه جدا. ليه؟ لانه جزء اساسي معتمد عليه في علاقاته، لو كان راجل مع الستات ولو كانت ست مع الرجال، على الشكل، الكاريزما. فتقدمه في السن ده بيوجعه قوي وبيخوفه جدا وبيخليه يبقى عايش خايف فعلا بجد يعني الموضوع ده. فاوعي او اوعى يلي عايش مع شخصيه نرجسيه تقول له انت كبرت او شكلك كبير او عجزت او ايه. بلاش الكلام ده يا جماعه، حتى لو كان هزار بلاش منه. اصلا اي ست او اي راجل بيتعاملوا مع بعض، بلاش الكلمه دي. الكلمه دي بتجنن الستات، حتى ما كانتش نرجسيه فهي الكلمه دي بتجنن الستات. تمام. كده في الشخصيه النرجسيه ان هو عاشق للروتين. ليه؟ لانه من ضمن نقاط ضعفه التانية برضو انه محب للسيطرة. فالروتين بالنسبة له نوع من انواع السيطرة. السيطرة على يومه، السيطرة على حياته، بيحب الروتين، بيحب السيطرة. يعني دول نقطتين ضعف. هستخدمهم ازاي؟ خليه يسيطر عليا؟ لا، ما تقاوميش السيطرة يعني، او ما تقاومش سيطرته عليك. خلاص انت عارف ان انت مع شخص نرجسي، ما تقعدش تقولي كل شوية ان انا اخليه يسيطر. ما خلاص احنا قلنا تقدر تمشي اجري، مش قادر تمشي. هو ده التعامل يا جماعة. انت زي بالظبط كده لما تكون عندك مريض سكر في البيت، حد عنده ضغط، عنده سكره في مشكلة وبيزيد. فيعني بتلاقي البيت اوتوماتيك بيقلل كمية الحاجات اللي ممكن تزود السكر في البيت اللي ملهاش لازمة. يعني لو حلويات، شوكولاتات، لو حاجات خلاص يعني. يعني انا عن نفسي في بيتي مثلا عندي حد مريض سكر، بقلل الحاجات دي جدا، مش بجيبها، لان وجودها قدام اي شخص اصلا حتى الطبيعي هيخليه ياكلها ويزود السكر في دمه، ودي حاجة مش صحية يعني. فانت دلوقتي بتتعامل مع شخص عنده شخصيه نرجسيه، انا بقول لك انه بيحب السيطره. فما تقعدش تقول له انت مسيطر، ما هو بيحب السيطره. ولو انت قلت له 100 سنه لقدام انت مسيطر، هو مش هيقلل. طب استفيد ازاي من نقطه الضعف دي؟ خلاص اسيبه. سيطرته لما انا بديله بقول له لا، انا مثلا انا مش عايزك تنزلي دلوقتي، انا ورايا ما اعرفش ايه. طب اوكي مفيش مشكله.
هو الموضوع هيخلص على قد اوكي مفيش مشكله، مش هيضايق قوي. لكن هو قلنا في الفيديو بتاع الشخصيه النرجسيه ان هو كل اللي هو بيعمله ده ايمنج ان هو يدخل معاكي في فايت، في خناقه، فيمتص الطاقه منك. فاحنا هنقول له اوكي مفيش مشكله. طيب قصه انه بيحب الروتين، نقطه ضعف عنده، طب بالنسبه لي ميزه ازاي او نقطه قوه؟ يعني في ناس اصلا بطبيعه شخصياتها روتينيه، انا من الناس اللي بحب يعني يبقى في نظام ليومي. يعني لو اتكسر ما بزعلش قوي، لكن الشخص النرجسي لا، هو نظام يعني. او ومش شرط يعني، معظم الناس هيقول لي ايه ده الشخص النرجسي ده ما عندوش اصلا ولا مواعيد ولا بيهتم بالمواعيد ولا اي حاجه، روتين ايه بس يا دكتوره هلا؟ لا، الروتين بمعنى ان هو عنده مكان بيروح للشغل في وقت معين، عنده بيته ليه وقت معين، في جوه دماغه كده روتين، حتى لو مش باين لك ان هو روتين. يعني استفيد منه ازاي؟ ان انا لو اخدت قرار ان انا هخلع من العلاقة دي، لازم اخلع بالتدريج. بمعنى لو انا معودة الشخص النرجسي ده ان هو يشوفني 24 ساعة، في ال24 ساعة ابدأ اخليها 20. اقلل مكالمات، اقلل واتساب، اقلل مقابلات، اقلل لغاية ما فجأة انا خلاص هبقى مشيت. هو مش هيبقى واخد باله اصلا ان انا مشيت. يعني دي استراتيجي كده ان انت تمشي من العلاقة. يعني بنستغل فيها نقطة الضعف اللي عنده ان هو روتيني بحت. اللي هو لكن لو انا طلعت فجأة هتبقى كارثة، وهو هيقاوم بشدة ومش هيقدر، وهيبدأ بقى يعمل اللي هي الهانتنج تكنيكس بتاعته تاني، وهيحاول يجذبني تاني لعلاقة تاني. لا، انا هستفيد من قصة ان هو بيحب الروتين، في ان انا لما اطلع من حياته اطلع بالتدريج وبالراحة من غير ما ياخد. في كام نقطة ضعف كده شبه بعض شوية، اللي هو ما بيحبش الوحدة. هو دايما عنده شعور بالخوف وعدم الارتياح وقلقان من الدنيا، بارانويا كده، خايف معظم الوقت يعني. بيفقد السيطرة بسهولة على مشاعره وعلى ردود أفعاله وعلى أفعاله، ودايما دايما دايما عنده جوع للكلام الحلو. فالأربع حاجات نقط ضعف دي قوة بالنسبة لنا. ليه؟ إن أنا دايما هبقى معاه، دايما هديله كلام حلو، دايما يعني هحاول أشعره إنه ما تقلقش، الدنيا ماشية والدنيا كويسة. ويعني هو عنده مرض للأسف صعب يتعالج، وأنا لو قررت أقعد معاه لازم أتعامل معاه بهذه الصفة، وأحاول أطمن قلبه وأريحه على قد ما أقدر. يعني من غير، احنا قلنا كل الحاجات دي احنا بنستخدمها عشان أنا نفسي ما تحولش لمريض نفسي بعد كده، يعني وأروح أتعالج. يعني معظم للأسف يا جماعة اللي بيروحوا لدكاترة الأمراض النفسية مش المرضى النفسيين، بيبقوا ضحايا المرضى النفسيين. فاحنا كل ده بنعمله عشان ما نبقاش ضحية لمريض اضطراب الشخصية النرجسية. فكده تو راب اب الموضوع، ونكتب او نحط في دماغنا يعني نقاط الضعف عند الشخص صاحب الشخصية النرجسية. انه محب للسيطرة، بيكره التقدم في السن، بيكره الوحدة، بيحب الكلام الحلو على طول الوقت، محب للروتين، دايما عنده عدم سيطرة على يعني محب للسيطرة على الشخص اللي معاه، لكن عنده عدم سيطرة على مشاعره وردود أفعاله. مشاعره وردود أفعاله متوقعة جدا، خوف رهيب من كل حاجة. هو عايش خايف طول الوقت، خايف فلوسه تضيع، خايف الناس اللي حواليه تمشي، سمعته بتهمه جدا جدا جدا، ومنظره قدام الناس بيهمه جدا جدا جدا، ولا يتقبل النقد. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم يا جماعه، وفضلا وليس امرا يعني، اللي لسه ما اشتركش في القناه بتاعتنا يا ريت يشترك، واللي عجبه الفيديو يا ريت يعملوا لايك. وشكرا لكم جدا، ربنا يسعد ايامكم، باي باي.